ألف سرزة وسرزة معي أنا لقمان ديري. هكذا حدثنا هردبشت. بحبك يا أمير. أحبك لأنني معك لا أحتاج إلى أي شيء. أنت دائما ترضى بالقليل، بل حتى أنك لا تطلب شيئا. القناعة شعارك، وسعادتي مطلبك، والمرح مزاجك، والفرح شعورك. تعطيني كل الأشياء اللطيفة، من النسيم العليل اللطيف الذي يبثه حضورك، مرورا بالرواء والتوازن الذي يخلقه وجودك، وانتهاء بالاسترخاء الذي يمنحه عالمك. فعالمك عالم الأشياء الجميلة، عالم الزهور والألوان الزاهية والروائح الزكية، عالم أخضر جميل. صحيح أننا لم نعتني بك وبعوالمك، وصحيح أننا قطعنا أشجارك ودعسنا على ورودك، وصحيح أننا لوثنا هواءك بمازوت ميكروياتنا ودخان معامل الصناعات الثقيلة تبعنا من علكة وشيبس، وصحيح أننا دمرنا نقائك وعكرنا سياقك الراقي بمياه سياءاتنا الوسخة. لكنك عندما تجيئنا متجددا ناسيا آلامك معنا في العام الفائت. تعود إلينا محملا بالأمل. قوي أنت يا أمير، فلا تطلب منا المازوت كي ندفئ بيوتنا لأجل زيارتك، كما أنك متواضع ولا تشترط علينا أن نشغل المكيفات الكهربائية الحديثة كي تشرفنا. أنت حقا لا تريد شيئا لنفسك، لكن من في نقائك حساس أيضا، ولا يريد سوى أن لا يجرحه أحد، أن لا يلوثه أحد، أن لا يعكر مزاجه أحد. هذه طلباتك. أما عطاءاتك فهي أكثر من أن تحصى وأكبر من أن تقدر. لا حدود لكرمك يا حبيب الفقراء، يا حبيب المساكين، يا أبو الغلابة. على الرغم من أنك بتجيب معك الحشرات والغبرة، بس سبحان الله حتى غبرتك وحشراتك في منه خير. يا حبيبي، يا أمير، يا فصل الربيع، بحبك يا أمير.